شيلة مهداة للخريج مشاري مساعد بن عشبان الملعبي. اتباهت حروف الشعر وتباهت القيفان، وخط الفؤاد الشعر من صادق شعوره. بتخرج مشاري ننثره بعد بالالحان، وبالفخر فيه نزين وزانه وبحوره. بنيل الشهادة الثانوية وله برهان، تميز واصرار وعلامات موفورة، تميز واصرار وعلامات موفورة. تباهت حروف شعر وتباهت.